Uğursuzca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklar var. Yaşlanan bir gün bugün. Bavulu topluyor ve son vedası tıpkı dün gibi. Köşeye çekilip ağlıyor. Bense yarına penceremden bakma gafletindeyim. Gözlerim dolu ve ellerim tutuklu yüzüme. Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün. Sen de yolcusun. Dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı. Saçlarımda saklı kar beyaz ve gözlerimde hep telaş, panik, silik resimler ortasında bir küçük çocuktum. Hep konuktu başka gün, çok soğuktu her geçen dün. Tıpkı sen gibiydi giden o eski dünler, geçmişin karanlığında anılarımdı onlar. Bense bulamaz oldum onları, hep selam gönderdim geride kalana, kanıtım yoktu yarına. Yolcularımla ağladım, hiç misafir olmamıştı kimse, bunu ben anladım. Sonbaharda katil oldu rüzgarlar, öldü tüm yapraklar, yağmur aldı gözyaşı ve rüzgar oldu ruhlar. Estiler yavaşça, sen misali ağlamıştı her dünüm usulca. Dudaklarım kilitli, hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı. Dudaklarım kilitli, hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı. Dudaklarım kilitli, hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı. Dudaklarım kilitli, hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı. Aynalarda buğulu yüzümü göremez oldum ve iyimserlik mateminde sarı gül tuttum. Hayallerim yok oldu, koyduğum yerde yoktu hiçbiri. Tek yabancı bendim evde ve bir yalancı mumdu. Doğan güneş, solan günümdü, talan sonuydu. Kalan resimde bir vesikalık gülen çocuktum. Yüzüme bakarak ağladım, yüzleşirken kendimle hıçkırıklarımla savaşır oldum, ertelendim yarına. Reddedildim, gideni yolcu etti gözlerim ve gelene merhaba dedi bu kimsesiz dilim. Ortalarda gezinen oldu dilenci ellerim. Bu son demiydi sonbaharın son yaprağında son gülümsemek ki nefesi son çekişti içime sonbahardı. Güz ağırdı gün üzeri bir tebessüm etti yüz. Saklı kaldı her düşende kırılan onca göçebe his. Biz dünden olma yarına varma garibeyiz. يا ربي داريا، يا ربي شو عملتي بحالك؟ يا الله دخيلك. لا تستسلمي يا داريا، قوي حالك. داريا، داريا. خليكن هون، لوين بدكم تطلعوا؟ خسرت دم كتير. شو زمرة دمها؟ B سلبي. خبري المستشفى يجهزوا لها دم بسرعة. النبض منخفض، أعطيني جهاز الصدمات. قطع التماس. إن شاء الله تصمد لتوصل على المشفى. اتصلي بزيرين خانم تحسبا إذا صار شيء. بكفي بكفي، اصبري 5 دقايق. أكيد في شيء مهم. نعم ملتم، شوفي دقيتي لي من شوي، ما فيك تستني 5 دقايق؟ زيرين خانم، داريا حاولت تنتحر. كيف؟ امتى؟ يعني انتو بسيارة الإسعاف؟ ايه، نحن بطريقنا على المستشفى. تمام، لكن قولي لي كل شيء بيصير معك. يلعن هالحظ. شو قالت؟ ولا شيء. كيف هيك الواحد بيعمل بحاله؟ ما بعرف، وأنا عم أسأل حالي هالسؤال، كيف الناس بتتحمل هالحياة أصلاً؟ شو صار دينيز؟ صح اللي عم يقولوه؟ سمعنا انها انتحرت واخذوها على المستشفى. يعني كيف وضعها هلا؟ خبرونا. اخذوها هلا على المستشفى، والباقي كله على الله. شو هالحكي هذا؟ خليكن عم تدعوا لها يا بنات، لساتها باول عمرها. يا علي، الله يكون بعونها. ان شاء الله تقوم بالسلامة. الله يكون بعونها وينجيها. امين امين، الله يعافيها. شفتوا قديش زعلنا عليها وانقهرنا؟ مين فينا كانت تتمنى يصير هالشي؟ ها؟ داريا مو كانت أختنا كلنا يا بنات؟ شو عملت؟ راحت وحكت كل شي لقط. بما إنك ندمانة هالقد، ليش ما اجيتي وحكيتي لنا؟ هاد ذنبنا كلنا لأنه تركنا أختنا بمخالب قدرت. شو حسرت؟ دودو. كنا لقينا حل فوراً. ذنب هي البنت هو إنها ما اجت وحكت لنا شو صاير معها، بس الذنب الأكبر ذنب قدرت، لأنها عملت من البنت جاسوسة ورمتها هون، هي وصلتها لهون. قدرت. قدرت اللي رمتها هالرمية، قدرت. خلوا هالشي براسكم. حلوة هالبنت. بعد شوي رح تجي المربية لهون. ما رح تخبر حدا مو هيك؟ لا تقلقي، تأكدي ما حدا حيلاقي هالبنت الحلوة إلا بإذني الخاص طبعاً. شو هي رح تهتم فيها؟ ايه، من معارف أصدقائي. واثق فيها ما؟ واثق أكيد. عمهلك. شكرا لك نجدت، بس تبعت لي العنوان، رح زوركم بأقرب وقت وبجيب كل شي معي. طبعا بانتظارك، بس لا تفكري باحتياجات البنت، هالبنت ضيفتي أنا وأمانتك أنتي. بتشكرك مرة تانية. العفو خانم. شو ذنبها لهالبنت؟ كتير صغيرة. إذا خلوها مع قدرات مين بيعرف لأي وحش رح تتحول. بلشتي تتحولي لمربية أطفال. لك شو دخلك أنت بأولاد العالم كمان يا ترى؟ قلت لك هالشي من الأول ودايما، ما بتنفعي لشي بنوب، وما بتقدري تنجحي بأي شي بحياتك. هذا إثبات واضح. بدك تنتقمي لأختك اللي قتلوها باستغلال طفلة رضيعة؟ بس هذا جزء من الانتقام. أخذت أكثر شيء بيعنيها واللي بتحبه بدون ما حدا يحس على شيء، وأنت عم تقول إني فشلت مو؟ ماني عم شوف شيء ناجح بنوب. أنت قنعتي شخص كان معجب فيكي من أيام زمان يساعدك، بحركتين منك اقتنع، فهذا بتسميه نجاح؟ بكفي بكفي، اطلع من راسي، اطلع من راسي، روح من هون، روح من هون، انزل من سيارتي، انزل، انزل من سيارتي، انزل من سيارتي، انزل، انزل. رح آخذ الفنجان. ناجية روحي على بيتك، تأخر الوقت. بما إنك طالع خليني أنظف المكان ورتب لك المكتب، بلكي الصبح إجا موكلك حتى يكون نظيف كله. الصبح بتنظفي. تمام. ميليس خانم. أهلا وسهلا. يعطيك العافية. شوفي ليش زعلانة؟ ليك أرهان، انخطفت الطفلة. كيف؟ حفيدتي؟ حفيدتي؟ قصدك حفيدتي مو؟ ناجية اهدي، نحن خبرنا الشرطة. روقي ناجية. راحت البنت، راحت البنت، عملتها قدرات، قدرات خطفتها، ما هيك ميليس خانم؟ لو سمحتي اهدي ست ناجية. أرهان رح أروح أجيب لها مي. راحت ناجية. البنت، ناجية راحت البنت. ناجية خلص، ناجية اهدي، روقي شوي، روقي شوي، روقي، عدي. ناجية أنا بوعدك إنه رح ندور على البنت ونرجع لك إياها. شو بدنا نعمل؟ ناجية وثقي فيني. خطفت لي حفيدتي. تمام ناجية اهدي. راحت البنت. دودو انت ليش عم تبكي طول الوقت؟ حبيبتي ولا شي يا بنتي، يلا تأخر الوقت عن النوم، روحي نامي وأنا هلأ لحقتك كمان، تمام يا قلبي؟ بس دودو عم تبكي، ما بدي روح. هلأ أويكو تذكرت شغلة ولهيك دمعوا عيوني يا بنتي. لأنه إجا أخي حسن يعني؟ إجا حسن لهيك. أويكو يلا فيكي تروحي، تأخر الوقت كتير على نومك، يلا روحي على غرفتنا، يلا بنتي. طيب ماشي حبيبتي. أويكو تعالي. ليش الكل قاعدين وزعلانين هون؟ انتي شايفتيهم زعلانين كلهم؟ طيب لأنه رفيقتنا داريا مرضت شوي وهي بالمستشفى ونحن زعلانين عليها. انتو ما عاد حبيتوها وما عاد حكيتوا معها، لهيك هي مرضت كتير وتعبت كمان، ما هيك؟ أويكو يا روحي تأخر الوقت وصار لازم ننام، مزبوط؟ طيب. يلا تعي، يلا تعي. دودو شو وضعها هلا؟ رح ندعي لها دينيز، ما عنا شي تاني. يلا رح شوف أويكو شوي. تصبحي على خير. وانتي بخير. كيفك اختي، شو الاخبار؟ شلون بدي يكون حسرت؟ ما في شي خبر. من مين قصدك؟ عم نستنى أخبار كتيرة لأنه بقصد أخبار عن عازو أختي. بنوب ما في ولا خبر. بسيطة، أكيد الصبح بنسمع الأخبار. شلون بدنا نستنى للصبح؟ وليه حيوانة؟ ما قلت لك لا تشدي ايدك كثير وانت عم تخلطي البطاقات. يلا عيديهم، يلا مرة ثانية. إليف خانو، شو كيف البنات؟ عم يتعلموا الشغل؟ ماشي الحال، عم يتعلموا. هلا في وحدة تنتين عم يعملوا لي مشاكل بس منحلها. ايه منيح، علميهم الشغلات المهمة. رح نستضيف ضيفة غالية علينا كثير وما بدي يصير أخطاء بنوم. لا تاكل هم يا قلبي، عم نعلمهم كل شيء بأدق التفاصيل، رح يصير عندهم خبرة سنين بوقت قصير. منيح، بشوفك لك. مهونة. ولادين الكلب كيف بيخدعوني إلي، كيف؟ شو هالجرأة والوقاحة اللي عندهم؟ بسيطة، أنا رح خليكن تدفعوا الثمن غالي كتير يا كلاب. إيه، رح دفعكن الثمن مضاعف. أنا بورجيكن يا واطيين. شو رح نعمل هلا؟ منحكي حكي ولا منروح منهاجمهم فورا؟ منحاول نحاكيهم أول، وإذا ما مشي طيب. الحال. أختي، ناخذ للاحتياط معنا الأمانات؟ لا ما في داعي، نحن بالمطعم أصلاً، لأنه بجوز ما نضطر. إيه؟ يلا. مرحبا صبايا. أهلين حسين، كيف أمورك؟ إن شاء الله بخير. لوين من الصبح؟ جايين جايين. لا تأخروا على التفقد. إيه أكيد أكيد. يا الله منون، كل الوقت مطوشين. كل شي تمام؟ تمام معلمتي. منيح. حكمات، سكري لي الباب عندك مشان ما يفوتوا امتى ما بدهم. خلونا نعرف امتى بيوصلوا، خلونا نحن اقوى منهم، والتفوا حوالي كلكم وخلوا مسافة بيناتنا. رح نستنى هون. مثل ما قلت لكم رح يضل 3 برا، وإذا إجا حدا يساعد قدرت بدكم تلهون قدام الباب، فهماني؟ تمام دينيز. انتباه لكل الموظفين، الكل يتوجه على المطعم. انتباه لكل الموظفين، على المطعم على السريع. ليش الباب مقفول؟ يلا اسبقونا وحاولوا تنتبهوا. انتي شكلك ما بتفهمي بالاتفاقيات يا حلوة. فكرتيني رح اترك عذراء قبل ما اخذ حفيدتي واطمن عليها؟ وين حفيدتي وليه؟ انا قلت لك بالضبط وين موجودة حفيدتك. يمكن اخذتي حفيدتك وما بدك تتركي عذراء. لا تخليني هلا جن عليكي، اذا ما قتلتك هلا فبيكون بس كرمال حفيدتي، مفهوم ولا لا؟ يا حيوانة والله حسرت شو عم تعملي؟ خلص ارجعي لورا. اسمعيني قدرات، أنا ماني مثلك، إذا وعدتك شي مرة أكيد رح أوفي بالوعد. البنت كانت بالمكان اللي قلت لك عليه بالضبط ومتأكدة، بلكي رجالك ما نجحوا بالمهمة. ليكي رح أسألك لآخر مرة هالسؤال، قولي وينها حفيدتي؟ وأنا رح أرجع أعيد وأسألك السؤال نفسه قدرات، احكي وين عذراء؟ منيح كتير، خلي الكل يسمعوا. عذراء خلص رح تموت على ايد دينيز وبسببها. أنا خبرتك وين مكان البنت وما كذبت. وأنا ما لقيت حفيدتي زمرد بهداك المكان. إذا هيك القصة رح دور عليها بطريقتي، وإنتي تبقي حطي الورد على قبر عذراء واحزني عليها. رسيه. وين حفيدتي؟ وين خطفتوها؟ شتي شتي. الله لك وين عذراء؟ احكي وين عذراء وليه؟ كمان اخنقيني أكثر، صرتي متعودة على قتل الناس يا مجرمة، صرتي وحدة مجرمة. احكي وين عذراء أحسن لك. وقفوا وقفوا وقفوا. لك شو عم تعملوا؟ فرقوا لشوف. ارجعي لورا. بعده هيك للغولة، بعده عن بعض. ليش عم تتخانقوا هيك؟ يا مديرة، حفيدتي انخطفت اليوم. أي حفيدة؟ أنت شو عم تخرفي قدرات؟ هاي خطافة الأولاد قدامكم، لا تطلعوا عليها وكأنها حمل وديع، هي خطفت لي حفيدتي الوحيدة. لك أنت شو عم تقولي هلأ؟ مين بده يكون خاطفها؟ هي جيبوا لي التنتين على مكتبي. حاضر خانم. بعده هيك. يلا على اقسامهم. يلا قدامي. كلياتكم. يلا امشي. يلا بلا اجتماعات. يلا تحركوا، ما بدي اشوف حدا هون. يا ربي، معقول شايفني غريبة عنكم يا أخي ألباي؟ مفكرني ما بعرف شو قوانين السجن؟ ليك لو ما كان الأمر مهم بالنسبة إلي أكيد ما كنت حابة التقي بهديك اللي اسمها قدرات. ناجية إذا بتريدي لا تعملي هيك، ما بتعرفي إنه هذا الشيء مستحيل؟ كلنا بنعرف وقت الشيء اللي بدك إياه يصير كيف بتقدر عليه، كل شيء بدي إياه منك إنه تفوت تجيبها وتخليني أحكي معها دقيقتين وبعدها بروح دغري. أخي بحلف لك إني ما رح أعمل شيء غلط، بترجاك اسمح لي. لك أنت ما بتفهمي بالحكي، هالشيء مستحيل. الله يرضى عليك، قلت لك دقيقتين بس. ناجية؟ خير شو جابك لعنا؟ الله بعت لي اياك، حفيدتي انخطفت يا سيد مراد، وقدرت هي يلي امرت بهالشيء. نعم. انا واثقة. بس لحظة، بس لحظة ناجية، شو قلتي؟ حفيدتك انخطفت؟ ايه انخطفت، اسمح لي احكي معها بس دقيقتين، والله ما رح اعمل شيء غلط، بحلف لك، قدرت هي يلي تمام. استني شوي ناجية. زيرين خانم، ناجية واقفة على الباب، في وضع طارئ وبدها تشوفك، في مجال؟ شكرا لك. زيرين خانم، ناجية واقفة على الباب وبدها تشوفك. ماشي، فوتوها على مكتبي. طيب تعالي معي. خيرك مراد بيك، الله يوفقك ويرضى عليك. خذ هدول، الله اعطيهم للشباب. مراد بيك، والله ما في منك انت، كتر خيرك. يسلم. مرحبا. مرحبا. اهلا وسهلا. عذبناكم بالجاية لعنا ما؟ لا شو هالحكي؟ بدنا نشوف تسجيلات كاميرات المراقبة، قلت بلكي يعني طلع معنا شخص انتم ممكن تكونوا بتعرفوه، ممكن سجينة كانت عندكم، او حدا له سوابق بالخطف او شي جريمة، ويمكن انت كمحامي تصادف شي حدا بتعرفه، لهيك حبيت نشوفهم مع بعض. طبعا خير ما عمل. رح نعمل جهدنا بالقصة. خلينا نبلش من الأول. كيف عرفوا هالشي؟ كنا كم شخص بس بنعرف وين مكان الطفلة، صدقيني زيرين خانم صدقيني. كان لازم توفي بوعدك. قلت لك أنا ما عملت شيء. اسكتي اسكتي قدرت، اسكتي بقى خلص. انت عملتيها. ايه رجعي لورا. انت خطفتيني. وين مفكرة حالك؟ بدك تعترفي وينها هلا؟ شو هالوقاحة يا ناجية؟ هي حفيدتي كمان، ليش بدي اخطفها يعني؟ فهموني كلكم عم تضحكوا علي ولا شو؟ دينيز ليك وطلعوا شلون مغطي وشه. هذا الزلمة محترف وبيعرف كيف يخبي حاله. دقيقة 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 شوي، رجع الفيديو شوي. أنا بعرف هالرجال، هذا كان مع ناجية قبل حادثة الاختطاف، وقتها قالت إنه كان مع قدرت أو هيك شيء، ما بتذكر. وأنا كمان بعرفه من قبل، يمكن شفته مع قلب كم مرة بالمحكمة. اسمه وجدي بس ما بعرف كنيته. تمام، عرفت مكانها. وين المشكلة؟ ايه بس ليش لحتى اخطف حفيدتي؟ احكوا. انت كيف عرفتي وين مكانها؟ لك انا ما كنت روح حتى ما تعرفوا وينها. انت شلون عرفتي شلون؟ دينيز قالت لي وينها. مين هي دينيز؟ هالحلوة دينيز. دينيز؟ وجدي كليش بالمستشفى. لما مرق اسم قدرة أوزتورك قريت الإفادة اللي قدمتها بوقتها وتحريت عنها. وجدي بيشتغل عن قدرة من هو وصغير، فات على السجن عدة مرات. كنت شاكك فيه يعني، بس مع الأسف مانو الخاطف، لأنه طلع من المستشفى إيديه فاضية، وواضح من تصرفه إنه معصب من شي. يمكن كان بده يخطفها بس ما قدر. طيب شفتوا حدا مشكوك فيه؟ يعني ممكن الرجال لبس ثياب طبيب، بس الفاعل ممكن ما يكون من المستشفى، حتى أواعيه كانوا بحاوية قريبة من المشفى. مع الأسف نحن ما قدرنا نعرفه لأنه مغطي وشه على الآخر. صح والله ما قدرت أعرف وشه. نوب. عملنا اتفاقية بيناتنا، تبادل أسرى. شو هالاتفاقية؟ تعملوا اتفاقية على بنت صغيرة يا واطيين؟ المهم خلص بلا ما نطول السيرة. ناجية، قوات الأمن عم تهتم بكل شيء، والشرطة عم تتحرى لتلاقي البنت، وأنا خبرت أوكتاي وميليس كمان، راحوا مع الشرطة على المستشفى اللي كانت فيه البنت. تمام هيك؟ كيف بتخبريها يا دينيز؟ أنت دينيز يلي بحبها؟ كيف تساوي هيك؟ فهميني. طيب شكراً لكم كثير، آسف تعبتكم معي على الفاضي. لا ولو شو شرفتنا. يعطيك العافية، بكفينا إنه نلاقي البنت. لا تقلقي أبداً، أكيد رح تلتقى. يعطيكم العافية. شكراً لك. عن إذنك. الله معكم. ألو، مو قدرة يلي خاطفة البنت زيرين خانم، لأنه زلمتها طالع بالتسجيل وإيديه فاضيين. بين معك الخاطف؟ طيب ما بين وشه؟ لا، الرجال محترف، كان مخبي وشه. تمام، شكرا لك. مو مبين مين اللي خطف البنت؟ ايه بس لقوا زلمة قدرته وهو طالع من المشفى وإيديه فاضية. أيوة هيك. لكن مين؟ وليش؟ ليش انخطفت؟ دينيز، الشرطة قالوا إنه الرجال محترف، مسكرين الكاميرا أو هيك شيء. تمام، حاجة لهون. حسين، بيرنا، على شغلكم. دينيز وقدرت، على أقسامكم. أنا قلت لكم إنه مالي علاقة هالمرة بالخطف، قلت لكم. أسفي عليكي يا دينيس، وأنتي يا قدرت. برافو برافو. دينيز مو هي اللي خطفتها. مين بده يكون خطفها؟ بصراحة انصدموا كتير وقت عرفوا إنها انخطفت. وناجية هالتافهة اجت على السجن وطلعت ما دخلها بالقصة. والله ما بعرف، كنت رح أقر على روحها بالأول. انسى، هلأ بتبعت خبر للكل، بدي الكل يعرف إنه هالبنت رح تلتقى بسرها لو شو ما صار. تمام، أنا بأمرك. شو عملت مع عزرا؟ انحلت هالقصة؟ ليك وجدي لا تخلوهم ينتبهوا على شي، نحن متهمين أساساً. لا تقلقي يا خانم، قاعدة مربطة بمكان آمن، لسه ما اجى دورها. لا تماطل بهالقصة، ما بدي إياها تتأخر. أنت لا تتدخل، خليك بعيد، لا تخلي حدا يتواصل معك بالمرة. تمام، بأمرك. مدي إيديكي. أنا بفرجيك. إذا بدك ما أغرز لك إياها بقلبك اقعد هون. يلا اصحك تطالع صوت وإلا بطالع روحك. انزل لتحت واربط رجليك. ايه يلدرم بعت مصاري، رح نفتح المكان. أوه حلو كتير. شو عملت الست إليف؟ جهزت البنات منيح؟ قالت جاهزين. عفارم. ليك لا تزعلوا إليف لأنها رفيقة عزيزة إلي من زمان. وصل لها سلاماتي الحارة. بيوصل يا غالي. ايه ناطرة أخبارك الجديدة على نار. تتصل فيني بعد الافتتاح. يلا درمل. تمام، ما تقلقي خانم. يلا لك شد. رجع ايديك. هي لتمك، افتحه. تليفونك وين؟ شو الرمز؟ 2 3 4. أنت كتير متعاون، رجع راسك. انتو بس وقت اللي بيكون معكم سلاح بتكونوا رجال تافهين. شو رح نعمل هلا؟ شو رح يصير؟ دينيز لاقي حل، بركي هالمرة قتلت عزرا. حاجة هيفيس، الشرطة عم تدور عليها، إن شاء الله يا ربي يلاقوها بسرعة. أختي دينيز، أنت مو قلتي لي إنه قدرت خطفت عزراء وما بدها تتركها؟ امشي نروح نحاسبها على اللي عم تساويه. وشو رح يصير وقتها؟ أنت بتعاقبيها وهن أكيد رح يعاقبوا عزراء برا. بعرف خاطرت وقعدت على طاولة الشيطان. ألو؟ أرهان، أنا هلأ صرت بعرف وين عزراء. أهلين، شو عم تحكي؟ خطفوها رجال قدرت. كيف؟ إيمت هالشي؟ موكلتي مسكت زوجها مع وحدة بالبيت. طيب أنا برا بتصل فيكي لما أروح على المكتب. تمام، نحكي أكتر بس أوصل لهنيك. ايبو، خلصوا امر البنت بس بمكان بعيد. تمام اخي. هي كانت إلك هدية، كانت إلك. يلا يلا بسرعة البسوها بسرعة، يلا خلصوني يلا. ايه وليش قلبة وشك انت؟ شو يا حلوة؟ هي الوجوه لازم تضحك، ما بنستفيد إذا عبست. أنا ما بدي أشتغل عندكم، خلوني روح بقى، بسببكم انتو رح نرجع كلنا على السجن، انتو رح تخلوني أرجع 5 سنين أقعد بالسجن. وقف، لا تلمسها، أصلاً شديت إذنهم وحكيت كتير، لا تعذب حالك. ليكوا يا بنات، فهموا اللي لازم ينفهم، شو رح تعملوا إذا طلعتوا لبرا؟ مين رح ينقذكم ويساعدكم؟ ما حدا. الغاز؟ هي قدرة الملعونة ورطتها. هلأ وقتك. يلا. كريم، يا كريم، شو صار؟ وين البنت؟ ما بعرف، هاجمتني فجأة. لك يلا فكني بسرعة، هربت البنت. أخي هربت البنت. شو عم تحكي ولا؟ أخي ربطت لي إيدي وما عرفت شو بدي ساوي. اشتغل مرة واحدة شغلة صح، دوروا عليها يلا بكل مكان. حاضر. يلا بسرعة. شو في إيبو؟ القصة انحلت؟ ها؟ كيف يعني هربت ولا؟ واخذت معها موبايلها؟ لك مو خرج اعتمد عليكم بشي. يلا فورا فضي المكان إيبو، البنت طالعة من السجن يمكن خبرت الشرطة. اصحك يصير شي للبنات، فهمان ولا؟ غبي الله يلعنك. تمام فهمت، لكن رح ابعت موقعي على الرقم اللي رح تبعت لي منه رسالة، تمام؟ تمام، لكن استعجلوا لأنه الرجال اللي هون معهم سلاح. دينيز، تليفون، تعي. هي عزراء. ألو عزراء، أنت منيحة؟ إيه منيحة، اطمنوا، اتصلت حتى ما تقلقوا علي. وينك أنت؟ ما بعرف وين بالضبط، بس خبرت الشرطة وهلأ رح يجوا لعندي، انتوا لا تقلقوا ماشي؟ دور هني، يلا بسرعة. بتصل فيكي بعدين، الشرطة رح تجي، أنا رح شوف شي طريقة حاكيكي فيها، تمام؟ ألو لحظة عزراء. طيب تمام. الحمد لله هي منيحة. عازو منيحة ما رحت على الشرطة من هيك؟ قلت لك هي منيحة حسرت، اهدي خلص. حسرت ليكي يلي حكيتهم معها كم كلمة وبس. ليش ما أعطيتيني أحكي معها شوي؟ كنت بدي حاكيها وإلا على كم شغلة. وأنت شايفة هلأ الوضع مناسب لحتى تحكي معها؟ حسرت شو بدك تقولي لها؟ أساساً رح تتصل أول ما تصير عند الشرطة. ايه منيح، أنا لكن رايحة استنى عند التليفون ماشي؟ والله فكرة حلوة. تمام. ايه بسرعة يلا. يلا رايحة. لك يلا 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 اطلعوا فورا. يلا يلا بسرعة. يلا انت وياها على السريع، اطلعي يلا يلا يلا. لك يلا امشوا بسرعة. اطلعي تحركي خلصيني. يلا لحدا يوقف بس ما يشوفونا. يلا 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 حاج طلعي حواليك، اطلعي. لا تتلفتوا حواليك، اطلعوا خلصيني. تحركي. يلا لشوف عندي جنبها. يلا يلا انت وياها يلا حالك شوي. الله يلعن هالحظ. شو كان؟ 2 3 4. دينيز، لوين؟ شو في؟ ولا شي، شغلة صغيرة أنا بحلها لحالي، خليكي مع حسرت. دينيز، قدرت عطت الأمر إنهم يقتلوها لعذراء، شو نعمل؟ اسمعي، الموضوع مشي حاله، عذراء قدرت تهرب وحكيت معي على التليفون. ريحتيني. ارتاحي، أنا بدي خبرك بشي مهم. خلينا نترك هاي الشغلة. أي شغلة قصدك؟ بقصد قصة الجاسوسة. مو أنت طلبتي مني أشتغل هيك، أنا بدي. إيه بيك؟ ايه معلمتي. كيف وضع الأمانة؟ الأمانة؟ والله البنت مسكرة على حالها الباب وما عم تطلع بنوب. عم تتفقدوها كل شوي؟ ايه أحياناً. ولك اللي بيعتمد عليكم بيكون ما بيفهموا جحش. اسمعي، أول ما أجيت على هالسجن كان معي أخت بحبها كتير، كانت مثلك بالضبط، دائماً واقفة مع المظلوم والبريء. قدمت لي معروف ما حدا قدم لي إياه من قبل وما بنكره. تعبت علي أكثر من أبي وأمي تصوري، وبعدها هي قدرة الحقيرة خلتهم يقتلوها، وأنا صرت مستعدة أعمل أي شيء بقدر عليه حتى نسحب حبل قدرة، ولهيك أنا بدي استمر بهالقصة وما رح وقف. وإذا انمسكتي؟ إذا انمسكت وقتها هي مشكلتي. كيف؟ شوفي دينيز، إذا بيكون في حدا بده يسحب حبل قدرة ويعطيه حسابها فهي أنتي. لكن بدك توعديني بشي نازان، إذا حسيتي إنك صرتي بخطر رح تتركي هالشغلة. تمام، اتفقنا. تمام. وهلأ ضروري كتير إني أشوف بيلين. والله قدرت ما عم بتشيل عيون عنا، مجبورين نلاقي طريقة. اسمعي لقلك، لما يجي وقت الغسيل كوني بالمستودع يلي جنب الغرفة، مفهوم؟ وإذا قدرت لاقي طريقة مناسبة رح ابعت البنت لهونيك. تمام، انتبهي على حالك. دينيز، ليش عم تقلي لي وقفي هالشغل؟ بسبب يلي صار مع داريا مو هيك؟ ليكي دينيز، وضعي أنا وداريا ما بيشبه بعض أبداً. هي اختارت تكون بطرف الشيطان، بس أنا اخترتك، اخترت الخير، والمفروض نكون قوايا أقوى منهم دينيز. تمام، انتبهي. ايه طيب. وإذا عملت شي بحالها؟